السلام عليكم يا اغلى متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى هذا الفيديو يلقاكم الصحة والسلامة والرزق باش ما كتمنوا. يا اغلى متتبعين، كما عودتكم كنشارك معكم الفيديوهات، اي فيديو عجبني كنشاركه معكم. هذا mini vlog راه فيه بزاف ديال اللقطات زويونين ونهار زويون ديال هاد النهار هذا. كان عندنا rendez-vous، مشيت انا وبنتي دوزنا واحد الصبحية غزاله في الصالون ما شاء الله، وبقاو معايا ما تمشيو فين. الزحامات في باري، كتكون الدنيا مرونة في الصباح. حنا وصلنا للصالون، يسمحوا لي كانوا عندنا الناس، ما قدرتش نسجل، وكنهدي لكم هاد الورد راه حيت مولات الصالون قالت لي هدي لهم هاد الورد المتتبعين، وضروري القهيوه حيت وصلنا مع 9 تقريبا ولا 9:30 عندها. صافي وبقوا معايا ما تمشيو فين. علينا تقريبا 12 غادي ناكلوا شي حاجة وندخلوا للدار. راجلي دانا بالطوموبيله، قلنا له عير سير رجع، حنا بغينا نتمشاو في ال train، غادي نمشي نرجعوا في ال train للدار. صافي غادي ناخذوا غير ساندويتشات هكايا ناكلوهم دغيا دغيا ونرجعوا للدار ان شاء الله. وبقوا معايا، راه خريجة غزاله تبارك الله. وشحال هذا من وقت، شحال هذا من وقت قلت لكم من عام ما خديت الترانات، كنمشي غير في الطوموبيله وكنرجع في الطوموبيله. صافي حنا خدينا كلينا ساندويتش ديالنا وغادي نمشيو. صافي هانتوما غادا ناخذ هنايا البي ديالي او الورقة ديال ال train. انا ما عنديش حيت بنتي عندها la carte، انا ما عنديش، قلت لهم ما كناخذش انا transport كاع غير الطوموبيله. ولكن هاد النهار ça fait du bien مزيان، تمشيت يعني في الدروج طلع هبط، راه والله العظيم هادو اللي كيتمشاو كياخذوا الترانات وكيطلعوا يهبطوا في الدروج هكا كيلحقوا لديورهم مهدودين تبارك الله. عجبني هاد الصبحية هكا، تمشينا في الدروج مزيان. ومشاركة يا اغلى متتبعين، الجو كان زويون، كانت شميشه، وانا كما قلت لكم راه سنين هذه ما ركبتش في الاغويه ولا في ال train ولا والو، غير الطوموبيله. ولكن مرة هكا الواحد يخرج هكايا. انا كانت معايا بنتي اللي صراتني انا كاع ما ناخذ transport كاع، ماشي ما كيعجبنيش، غير هكا ما كناخذش، ولفنا الطوموبيله كنخرجوا كندخلوا بالطوموبيله. صافي هادشي اللي كاين يا اغلى متتبعين. وانا عجبني هذا الفيديو في الصباح اليوم، قلت راه نشاركو معكم، علاش لا. احنا كنشاركو مع بعضياتنا اي حاجة عجباتنا كنشاركوها. وتبارك الله الناس غاديين جايين، تقول ما كاين حتى واحد فوق الارض، هادشي راه كلشي تحت الارض ما شاء الله تبارك الله. عرفتي الناس، وسمحوا لي ما سجلتش حيت الناس كاين اللي كيبغي يتسجل كاين اللي لا، تتلاقاو معايا الناس هكايا ما نقدرش نسجل، لقطة وصافي. هادشي اللي كاين يا اغلى متتبعين. انا عجبني هذا الفيديو قلت نشاركه معكم، وفرحت انا حيت ما بزاف ما كنخرجش بزاف الصباح، يعني الصباح كان عندنا rendez-vous، مشينا بعداك دوزنا ديك الصبحية زوينة، وكنبروفيتيو شوية مع وليداتنا. الله يخليكم بنياتكم وليداتكم. احنا في la gare de Lyon غادي نرجعوا ل Val d'Europe. صافي. انا وصلت ل Val d'Europe وغادي ننزلو باش نمشي للدار ديالي. غنلقى راجلي كيتسنى باش ما ناخذش الطوبيس باش ما نمشيش لداري. حنا في Val d'Europe دابا، و Val d'Europe راه مدينة غزاله وكبيره ما شاء الله. صافي هادشي اللي كاين يا اغلى متتبعين، بقاو معايا غنمشي للدار ونكمل معاكم. اغلى ودابا يا اغلى متتبعين جيت للدار وضروري نصايب الماكلة حيت خليت راجلي، وكلينا حنا قبيلة مع تقريبا 11:30 12 الا ربع هكا. جاني الجوع، غير انا وراجلي هنا صايبت الكفتة بالمطيشه، كلشي كيعرف الصيب. سمحوا لي راه ما سجلتش معكم، جيت عيانه. وعبد فخيت هنايا. وتنقول لكم بالصحة والراحة. لا صايبتوها راه كتجي زوينة بصراحه، غير الكويرات ديال الكفتة راه كلشي كيصايبها. ودرت هنايا غير فلفله ومطيشه والبصله، حنا كتعجبنا هاد الشلاضه المغربية، كتعجبنا هكايا، وكتعجبني الفلفله ما كان شوية ما والو تنخليها هكا كتجي غزاله، والفريت والكفته. هادشي اللي كاين يا اغلى متتبعين. جينا مهدودين ملي كنخرجوا الصباح وكنفيق الصباح كنجي مهدوده. كملنا بواحد القهوة هنايا وانا يلا ساليت اختكم ويلا جلست حتى كنسمع الدقان. جا ولدي تاني هنايا عندي باقي ما مغديش، وناض قلت له تاني ما كاينش المشكل، وطيبت ليه حطيت ليه هنا الزيتون، كان عندي الزيتون كيعجبو الزيتون، ما خدامش اليوم وجا عندي ما قالها ليش غير جا، ولكن مزيان الله يخليكم وليداتكم. وصيبت له هنا غير اومليت ودرت له الفريت، المهم ما نخليش بلا غدا، ما بغاش هو بغى هكايا. انتم يا اغلى متتبعين. المهم هي المشاركة، انا كتعجبني ملي كندير شي حاجة هكا عادية simple وكنشاركها معاكم، ما كاين ما احسن من البساطة. هادشي اللي كاين. انتم يا اغلى متتبعين. جا واحد الطبق غزال وطيبت اختكم جوج مرات وتغديت برا تاني. المهم فوجنا صافي. تا هو كيبغي غير بصله ومطيشه صافي وتغدى بصحته وراحته، الله يخليكم وليداتكم. ملي سالا درنا انا وولدي واحد القهيوه غزاله ثاني هنا الدوزات، واخا شربت القهوة قبيلة وشربتها في الصباح، ضروري حنا عائلة ديال القهوة كنبغيوها. صافي شربنا قهوة انا وياه، ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم، راه فيديو simple وزويون. وحنا دائما اخواتي الزوينات وخوتي دائما كنشاركوا مع بعضياتنا اي حاجة في القناة باش كتطلع لنا القناة ديالنا وما نغبروش على القناة. هي normalement راه خصنا كل يومين 3 ايام نلوحوا فيديو، باش القناة كتزيد تطلع ما كيمشيولكش المتتبعين ديالك. ولكن الله غالب كل واحد الظروف ديالو، كاين اللي يلوح مرة في السيمانة، كاين اللي 3 ايام، كاين اللي شحال هذا كتلوح كل نهار فيديو. دابا وليت ماشي بزاف على حساب الظروف. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ولا عجبكم ما تنسونيش باللايكات ديالكم و les j'aime و les commentaires الزوينين ديالكم بحالكم، وراه مازال des vidéos زوينين ما شاء الله جايين. صافي انا ولدي كيشرب بالسكر، انا شربتها عادية مسوسه، انا كتعجبني القهوة مسوسه كنشربها دائما مسوسه. هذه هي الحلاوة ديال القهوة، كتذوق القهوة مسوسه هكايا. هادشي اللي كاين يا اغلى متتبعين، وتنقول لكم خوتي العزاز وخواتاتي الزوينات الى الحلقة القادمة ان شاء الله، مع السلامة.